ابتكرنا سانسيلك بتقنية نانو تعمل على ترطيبه من الجذور إلى الأطراف لتتركه فائق النعومة والانسيابية. هذا البرنامج يقدم لكم برعاية سانسيلك. ديري لمن في الرجال ديري. الوقت اللي وصلنا ليه كي المرأة كي الراجل، غير اللي رحمه ربي، الله يسترنا ويعافينا. بصح هذه الحكاية c'est grave، c'est grave، كش c'est grave. مسكين حياتها complète، تخدم عليه، تصرف عليه، تعبت عليه، حتى يروح يتزوج عليها. هذا ما بولا. بصح يا بنتي ما بين المراة والراجل ما نقدروش نعرفوا واش كاين، غير حنا لساننا طويل ونحبوا نشعلوا النار في العود نطفوها. الراجل يقول من حقي والمراة تقول من حقي، وحنا وين على بالنا واش كاين؟ لو كان نعرف نلقى واحد يتزوج بيا ونعرف باللي على شهريتي اللي حاب يتزوج بيا، عباك واش هذا بيما غير الزوجي برك. الله حتى تصيبي اللي يلمك. واش قلت؟ لا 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 مش la faute تاع ختيتو، الرجال اللي نفقدو مساكن. العجوز حقا الشغل تاعي كيف هضرتي مع الشيعة؟ العجوز الله لا يوصلك ويوصل يدك لخدك. لو كان نضرب حطا نولي صغيرة عليكم، وجاتك ثقيلة باش تقول لي يما. كلمة يما démodée صح. واش درنا déjà؟ في عمرك زوج دور وحبيت تتزوج. تتزوج انت، تتزوج انت، تتزوج. نتزوج وحبيتيني نريح هكا واقع. كيف هكا؟ واش انا نتايا يرحم بابك مازالك تدي المصروف من عند ماماك وحط روحك راجل راجل. العجوز كتسمعي واش راهي تقول؟ هيا بركاوني. وانت كي حبيت تتزوج كيفاش راح تعيشها؟ راح كيفاش راح تخدم؟ سهلة معنا عادي. هاد البهلوله اللي كيديوها معاكش راجل وريها وحدي في الدار. ويما المرأة اللي هدرت لك عليها خدامة. تفرني ولا حبيتيني أنا نزيد نخدم؟ حبيتي تطرطق فينا العين؟ كيدوني واحد المونغول مصوفي، كيدوني أنا باش يكون في علمك يا مونغول مصوفي. حتى déjà هذه تاع بابا d'accord، وحتى ولو كان تزوجت ولقى راجل نغلق بيتي بالكادنه وندي المفتاح ونجي وقت اللي نحب. شحال قلت لك تخدم عليك، حط روحك راجل، ماشي كل مشمر راجل هكذا c'est، وماشي كل محسمه مرا. هيا بركاوني. وانت كي راك حاب تتزوج نوض شمر على دراعتك وصيب الخدمة وصيب الدار، وهذاك الوقت نقصروا على هذا الزواج، ماشي تجيب لي المخلوقه ثاني نتمحن بها. عمركم ما سهلتوا لي الامور ولو مرة. شهر مرة يا اخي بهلول. يما déjà هو راني حاصله فيه، ما بقات لي بايره قاعدة في الدار، واحد بهلول حب يجيب لي بنت الناس نزيد انا نحصل فيها، هذا ما بقى لي. ربي مازالك تقولي بايره. شوفي نقول لك بايره. يا يا يا. شوفي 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 تعلمي تعلمي. يما شوف مانيش مأمنة، يما شحال شابة، غادي نلبسها في عرسي يما. بصح يما يما شوفي كي نتزوج واش حنلبس. شوفي تزوجي برك نخيطوا لك الدنيا. تخيطي لي يما، نشري نشري يما نشري. كنت في الطاقة مع الجارة. شكون فيهم؟ دي ار اس، نسيس، FBI اللي مقابلتنا الزهرة. FBI يما هذيك يما علام وياها توقب ويا في هذاك البالكون ما تعطي والو. قالت لي غدوة جاية واحد المرأة ان شاء الله تشوفك لوليدها باش تخطبك. كش ما تجي تخطبني انا؟ نقول لك حاجة الا صح واش راهي تهضر جارتنا فون هايلة سكر. يما المصيبة تمتم تمتم درتي كي العنج. الدنيا مع الواقف يما واش ديري؟ واش قالت لك؟ اللي قالت لي قلت لك شباب طويل كول. وين على بالي؟ قالت لي باللي. المراة غدوه تجي. بصح درك انت يا نوضي روحي خملي الصالون وروحي ديري لنا شوية حلوة وباش نوجدوا رواحنا. ايه حقا المراة هذه تجي وحدها ومن بعيتك تجيب كاع الفاميليا معاها. نوضي بنتي نوضي نوضي. يما ساعة نقلب الدار نجي تبرق انتم ونحمم لكم نكيس لكم ندير لكم. هيا نوضي نوضي بكا ما تمهبلي نوضي. يا يما المهلولة هذه حابة تتزوج. نوضي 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 يا اخي مصيبة يا اخي. هسه نشوف هذا الروبات اللي هي تشاهى فيهم. اخي مصيبة يا اخي. عجبك الحال هكذا؟ c'est bon تهنيتي خلاص خير ان شاء الله. الطفلة اللي هضرت لك عليها قاموا بها المساغر c'est bon طارت. دوك انا نبقى هكذا ما نربح ما يطلع لي الربح. خلعتني عن بالي شي وسره. ها bon معناتها رياض ما يتزوج c'est pas important. Non normal والفتي les allers-retours تاع الخطابة مع هذيك البهلوله. انا normal. زدت البارح راك تخمم على الزواج. انا حبيتك تكون روحك. déjà ال bac ما جبتوش كيما الدراري ومو تصيب خدمة دير حاجة ومن بعدك الزواج ساهل. انسى راهم اقوقو يا وليدي. فهمتينيش العجوز؟ ما تقوليش العجوز، قول لي يما كيما الناس كاع. راحت لي affaire كبيرة على بالك. طفله تدي 6 ملايين في الشهر. باش ما 6 ملايين انت 6000 ما مديتيهم ليش؟ درك فهمت راح تتزوج على الشهرية. مالا مازالهم اللي يتزوجوا بالنية كلش دراهم دركا يما خلينا. يعزيني فيك لا انت راجل. المراة تخدم وسيدي بو حنطيطه يصبح على قد ليل 11. ما حملتيهاش داقت لك، ما حملتيهاش تاع رياض راقد والمصروف داخل. دوك كي طاجين الحوت انت ما طيب وانا ما ناكلك. يا يما على قوم 14 لو كان يسمع باباك غير يدير فيك حاله. C'est bon c'est bon العجوز c'est bon حنا ما تفاهموش. قلت لي ما تزيدوش العجوز، قول لي يما. ماما ايه كيما الناس كاع. ما تقدم ما نتفاهموش هذاك. حنا الحضارة، حنا قوم فيسبوك تويتر سكاي بلوك الحضارة العجوز خلينا. يا جديد راني خايفة عليك يا وليدي يا البهلول. الله يبارك خموس جبرين عليها وشاطره بسلامتها. حد الشطارة شاطرة والله. غير تدخل من الخدمة غير تحط ال sac تاعها تبدل حويجاتها دير هذيك الطابليه وتدخل للكوزينه الشغل كاع تاع الدار عليها. يما تحشمينيش. بنات كيما هي اليوم والله ما ينصابوا. احنا جارتنا واحد العويتقه هكذايا ملي تنوض الصباح وهي مع دوك المسلسلات هذوك تاع اخ نعرفهم هذوك البنات نعرفهم. عبالكي انا ما نتفرجش كاع la télévision، ما نعرفهاش كاع كيفاش déjà ما عنديش الوقت غير الشغل شغل خدمة شغل خدمة. الجبة تاعك منين شريتيها؟ هذه كانت ربما قطعتها رجعتها جيب. وليدك خدام؟ ايه ماشي خدام يعني ولا غير جاتو شحال من بلاصة وقالوا له هي تخدم بصح son rêve le plus cher, agent de sécurité. واو agent de sécurité مع الزين اللي عنده والقد والطول واش نقول لك. بصح يا اختي العزيزة la beauté ça se mange pas en salade. ايه تعرفي تهضري بالروميه. اي واش عم بالك يا لاله؟ Bien sûr نعرف نهضر الرومية. يما وريلا واش كاين في الريبرتوار جبدي اخلي. طول والعرض والزين واش نقول لك يوزن قريب قنطار. على بالك يدير الحدايد هذوك الحدايد هذوك الردوات شريتوهم هكذا طالعين ولا نتوما خيطتوهم؟ انا خيطهم بيديا. وهاد الصحة كامل ما يستعملهاش في الخدمة. والله العظيم الراجل عيبو في يده كما قالوا اخدم بدورو حسب البطال. ولا ناس زمان يقول لك اخدم عند نصارى ولا القعاد خسارة. شوفي انا خارجه وليدي يوصي ويعاود ماما ماما ما تنسايش حاجة، ماما ما تنسايش حاجة، ماما بالك كي بالك كي تنساي. قال لي الا تخدمي دايما. نخدم دايما ولا بال contrat؟ بال contrat بقات لي سمانه ونحبس بصح. سمعنا لهيه بالك كش ما يبان يفرج ربي. Vraiment dommage. انا وليدي ما وصانيش هكذا، قال لي لازم لها تخدم ديما تاع ال contrat. لا لا، non. وعلاش؟ Non, c'est pas possible. علاش؟ Parce que شباب بزاف ولا؟ Oui، شباب شباب بزاف. Madame. Mais tout court, tout court. اه d'accord, madame tout court. دوك نقول لك، ارفدي البطه تاعك تاع ال gaufrette اللي جبتيها هكا، وشتي الباب اللي دخلتي منها، تخرجي منها منك direct، تزيدش تعاودي، parce que انايا شوفي، راك تشوفي فيا انا كاين بنادم من داخل ده اسمه حميد، ينوض عندك واش يدير لك؟ يكرفسك. Madame tout court، بداي ترفدي روحك وروحي. بو على ولو ما تديهاش، خلي لبابك درك يجي يشرب بها القهوه. صح، هذه عندك الحق، هذه مقصد. وعلى دقتي، mais انتي عداريه، سمحي لي. يما واش قالت لي؟ عداريه. ايه، داك الزين. وليدك toute la journée هو راقد، مع العشية راح يدير لي la gonflette، وانايا انا يما كي تشوفي انا نخدم على الراجل وشنو. Madame tout court، dégage. Mais c'est normal, c'est normal، بزينو الف الف مرة تتمناه. ايه، زينو فوق عينو، هيا سامحينا. Oh mon Dieu, quelle drôle de على famille. بالك. بصح كنتي صعيبة شوية معاها، t'as été dure. Franchement, كيف انا dure؟ ايه، بصح وكان صبرتي شويه، وقيلا من la gonflette يولي يخدم. اه، parce que بابا كي عرفتي كان يدير في la gonflette. كيف كيف يا بنتي، هذاك وقت وهذا وقت، درك هذا وقت la gonflette، كي تعرفي كاع musculation. ما عنديش زهر، ما كاش زهر، ما كاش زهر. زهر. ما كاش. ايه، بصح انت ثاني شويه، الله اللي جيت تسبي له سبه. La gonflette. اه يا بنتي يا بنتي. ايوا madame tout court، دارت فيا ايوا. ابتكرنا سانسيلك بتقنية نانو، تعمل على ترطيبه من الجذور إلى.